بغيتي اللوبيا كريني تجيك بنينه بنينه بزاف، مالك غير توجدي واحد الشرموله كانك توجديها للحوت. غتاخدي الربيع، الثومه، الملحة، تدقيهم وتزيدي عليهم مطيشه اللي هي محكوكه، تزيدي زيت الزيتون، معلقه صغيرة ديال الفلفله حمراء، راس معلقه ديال الابزار ما تكثروش، معلقه صغيرة ديال قزبر حبوب السودانية هي شي شوية حتى هي. كنشحروا كلشي مع بعضياتهم، كنزيدو ديك اللوبيا اللي فركنا وغسلناها بطبيعة الحال. انا درتها في الطاجين، نتوما ممكن ديروها في طنجره الضغط يعني كوكوت. صافي كنقص عليها العافية مهيله بزاف وكنخليها تطيب على خاطرها، كنضيف ليها الماء طبيعة الحال. بعد ما كطيب كنزيد لها زيت الزيتون كاضافه وكمون، وجربوها وردوا عليا خبار، وبلا ما ديروا فيها الخرقوم، الخرقوم هي كيخسر اللوبيا. كنقول لكم الصحة والراحة والسلام عليكم.